بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد شاهين التاعب من قناة الدعوة الإسلامية على اليوتيوب، وفيديو جديد من سلسلة اعتراف خطيب. الاقتباس اللي هنقرأ منه النهاردة أرسله لي الأخ عبد الرحمن الشرقاوي، ربنا يحفظه ويبارك فيه. فلو أنت عندك اعتراف خطير حابب إن احنا نعرضه في هذه السلسلة، تواصل معنا عن طريق طرق التواصل اللي موجودة تحت في وصف الفيديو. المرجع اللي هنقرأ منه النهاردة ضمن السلسلة قرينا منها قبل كده، مشروع الترجمة السبعينية للكتاب المقدس. الجزء ده من إصدار دير القديس أنبا مقار، الترجمة السبعينية للكتاب المقدس بالمقارنة مع النص العبري والترجمة القبطية. ده الأنبياء الصغار الاثنى عشر، يوناني عربي مع مقدمة عامة عن الترجمة السبعينية، وهو ده اللي احنا هنقرأ منه. تعتبر مقدمة ممتازة تفصيلية عن الترجمة السبعينية. إعداد أبناء المتنيح أنبا أبيفانيوس، أسقف ورئيس دير القديس أنبا مقار. طبعا قتل في الدير وما لحقش يكمل المشروع بتاعه. عمل سفر التكوين وعمل سفر الخروج وتقريبا عمل إشعياء ما علينا. ادي معلومات الكتاب، تفاصيل كثيرة جدا. هنروح للصفحة رقم 61 في المقدمة اللي هم عاملينها عن الترجمة السبعينية تحت عنوان شهادات آباء الكنيسة عن الترجمة السبعينية. جزء رائع جدا جدا. هو هنا كاتب لك في الهامش ان الجزء ده منقول من دراسة يعني كانت منشورة في مجلة محكمة، Journal for the Study of the Old Testament، مقالة بعنوان The First Bible of the Church، A Plea for the Septuagint. هنا في الجزء ده شهادات آباء الكنيسة عن الترجمة السبعينية، مجمع تقريبا أغلب أقوال آباء الكنيسة الأوائل عن الترجمة السبعينية، سواء بالسلب أو بالإيجاب، وهو طبعا غالبا بالإيجاب. وأنا في حاجات كتيرة جدا مش هقراها، لكن هي داخلة ضمن سياق إيمان آباء الكنيسة الأوائل بأسطورة الترجمة السبعينية. وكنا عرضنا قبل كده البحث بتاع الأخ أبو عمار الأثري، ربنا يحفظه ويبارك فيه، نقد أسطورة الترجمة السبعينية. هنا المرجع ده مجمع من أول يوستينوس الشهيد لغاية آباء القرن الخامس والسادس أقوالهم عن الترجمة السبعينية. فأغلب هذه الأقوال زي ما قلت بتصب في موضوع إيمان آباء الكنيسة الأوائل بأسطورة الترجمة السبعينية اليونانية، وإنها مكتوبة بوحي من الله عز وجل، وإن في زي معجزة حصلت أثناء الترجمة لما جمعوا 70 شيخ وكل واحد ترجم لوحده، وبعدين قارنوا 70 ترجمة ببعض لقوا 70 ترجمة متطابقة. الجزء ده أنا مش هقراه، والوثائق نفسها هرفعها على المدونة للي عاوز يرجع للكلام ويقراه بالتفصيل. الجزء الثاني المهم جدا في أقوال الآباء بتصب في موضوع اتهام اليهود بالتحريف، اتهام اليهود العبرانيين بالتحريف، وكأن النصارى بيؤمنوا ان ربنا انقذ الكتاب المقدس اليهودي من ايدين اليهود العبرانيين عن طريق الترجمة السبعينية اليونانية، وان اليهود العبرانيين مجرمين ما عندهمش مشكلة ان هم يحرفوا، وقد حرفوا بالفعل، لكن ربنا أنقذ الكتاب المقدس من إيديهم لما سمح بعمل الترجمة السبعينية اليونانية، واتعملت بالطريقة الأسطورية اللي هم بيؤمنوا بيها. هنا بيبدأ بالقديس يوستينوس الشهيد من 100 ل 165 ميلادية تقريبا. بيقول يقدم لنا القديس يوستينوس دفاعا عن أصالة الترجمة السبعينية، ويبرز تورط اليهود في حذف وتشويه الكتب المقدسة في حواره مع تريفون اليهودي. وعرضنا هذا الكلام بالتفصيل، وهو هنا برضو جايب الكلام. قال لك في الفقرات من كذا لكذا بيقول ايه: إني لا أثق بمعلميكم الذين لا يعتبرون بصحة الترجمة التي قام بها 70 شيخا لدى بطليموس ملك مصر. دي الترجمة اللي احنا كنا عرضناها قبل كده في سياق إن يوستينوس الشهيد بيتهم اليهود بالتحريف. دي الطبعة بتاعت مكتبة بناريون من سلسلة النصوص المسيحية في العصور الأولى، القديس يوستينوس الفيلسوف والشهيد، الدفاعان والحوار مع تريفون ونصوص أخرى. طبعا احنا المفروض بنقرأ من الحوار مع تريفون اليهودي. هنا هو بيتكلم عن الفقرة رقم 71. هنا مكتوب ايه: إنني بالتأكيد لا أثق في معلميكم إذ لا يعترفون بصحة ترجمة الأسفار المقدسة التي قام بها 70 شيخا في بلاط بطليموس. هو هنا يوستينوس الشهيد بيدافع عن الترجمة السبعينية اليونانية، وبيتهم شيوخ اليهود العبرانيين
اللي بيرفضوا الترجمة السبعينية اليونانية. احنا قلنا قبل كده ودي ظاهرة في غاية العجب، ان يهود الشتات قبلوا الترجمة السبعينية اليونانية مفيش مشكلة، وبعدين لما وجدوا ان المسيحيين متمسكين بالترجمة السبعينية اليونانية تركوا الترجمة السبعينية اليونانية وبدأوا يعملوا ترجمات جديدة، ترجمة أكيلا وسيماخوس وثيودوتيون. فهنا هو بيقول أنا لا أثق بمعلميكم الذين لا يعتبرون بصحة الترجمة التي قام بها 70 شيخا لدى بطليموس ملك مصر. يعني باختصار اليهود العبرانيين اللي بيرفضوا الترجمة السبعينية يوستينوس بيقول أنا لا أثق فيهم. ليه بقى؟ فهناك نصوص كثيرة شطبوها تماما من الترجمة التي عملها الشيوخ لبطليموس. يعني النص اليوناني في نصوص في النص العبراني بتاعهم هم شطبوها تماما، لأنها كانت تبين وتعلن بوضوح أن يسوع هذا الذي صلب كان إلها وإنسانا، وأنه علق على الصليب ومات، فيجب أن تعلموا ذلك. الكلام ده احنا قريناه قبل كده منسوب ليوحنا ذهبي الفم، والفيديو هيتنشر قريبا أو هيكون منشور قبل ده غالبا، هحط اللينك تحت في الوصف. إن يوحنا ذهبي الفم اتكلم عن موضوع النبوات، واتكلم عن تحريف اليهود للنبوات، وليه النبوات كانت بتبقى غامضة. قال لك علشان لو كانت واضحة اليهود ممكن يحرفوها لو كانت مش على مزاجهم. هنا تريفون اليهودي بيعلق على كلام يوستينوس، بيقول له نفضل أن تسرد لنا أولا بعض النصوص التي قلت عنها إنها حذفت تماما. فقال له ماشي مفيش مشكلة. جاب له بعض النصوص. إن هذا المقطع المأخوذ من كلام إرميا مكتوب إلى اليوم في بعض مخطوطات محفوظة في مجامع اليهود لأنهم لم يحذفوه إلا من زمن قريب. وطبعا هو بيعلق قال لك النص ده موجود ما فيهوش مشكلة. وبعدين قال لك النص بتاع مزمور 95 في أقوال داود حذفوا هذه العبارة الموجزة على خشبة، فقد قيل قولوا بين الأمم الرب قد ملك على خشبة، إشارة للصلب. هو بيدعي كده يعني. فهنا عبارة على خشبة محذوفة، والمترجم هنا علق على الكلام ده وقال فعلا ده مش موجود. هنا تريفون بيعلق على كلامه، بيقول له إذا كان رؤساء الشعب كما تقول حذفوا شيئا من الكتب المقدسة فالله يستطيع معرفته، ولكن يبدو ذلك غير قابل للتصديق. اللي هو أنا مش مصدق إن اليهود ممكن يعملوا كده. هل معقولة اليهود يحرفوا؟ يوستينوس الشهيد رد عليه وقال له نعم، ذلك يبدو غير قابل للتصديق، لأن هذا أمر أفظع من صنع عجل من ذهب. قذف جبهة. قال لك أنت مستغرب إن اليهود يعملوا كده؟ دول عملوا أبشع من كده. هو تحريف الكتب المقدسة أفظع من صنع عجل من الذهب؟ هو قصده يقول كده. أو تقديم أطفال للشياطين زي ما هو مذكور في أخبار الأيام الأول والثاني والملوك الأول والثاني، أو قتل الأنبياء أنفسهم. هو قصده يقول كده. قال له أنت مش مصدق ليه؟ لأن هذا أمر أفظع من صنع عجل من ذهب، ما أنتوا عملتوا كده. أو تقديم أطفال للشياطين، ما أنتوا عملتوا كده. أو قتل الأنبياء، ما أنتوا عملتوا كده. فمستغرب ليه؟ ما اللي يقتل الأنبياء ده المعنى يحرف كتبهم. ويظهر لي أنكم لم تسمعوا بأنهم شوهوا الكتب المقدسة التي نحن بصددها، ولكن لكي أبرهن عما نتجادل فيه فإن النصوص التي أوردتها كافية. كلام يوستينوس قوي جدا، لكن هو في الآخر بيتكلم في سياق إن الحمد لله إن ربنا حفظ لنا النصوص دي في الترجمة السبعينية. طبعا دي في حد ذاتها مشكلة كبيرة جدا عند النصارى. هل بالفعل الترجمة السبعينية قيمتها كده؟ هل بالفعل الترجمة السبعينية هي اللي بتحفظ النص المقدس لأن النص العبري محرف؟ دي مشكلة كبيرة جدا جدا. أنا أشرت قبل كده إن في بعض الآباء رفضوا فكرة الاعتماد على الترجمة السبعينية وقالوا لا، احنا المفروض نعتمد على النص العبري. والبروتستانت فيما بعد تبنوا هذا الكلام وقالوا احنا ناخد بالنص العبراني، بالكتاب المقدس بتاع العبرانيين، ملناش دعوة بالترجمة السبعينية. الترجمة السبعينية مجرد مصدر من المصادر، لكن مش هو الأصل الذي يعول عليه. طيب ولما يحصل خلاف ما بين الاتنين دايما ننتصر بالنص السبعيني اليوناني، ولا ممكن الترجمة السبعينية تطلع غلط؟ المهم، تاني واحد القديس إرناوس أبو التقليد الكنسي اللي عاش من 130 ل 200 ميلادية تقريبا.
بيتكلم عنه وبيقول: وكان كاهنا في ليون وأصبح أسقفا في سنة 180 ميلادية. هذا القديس يشهد بصحة التقليد القائل بتوافق المترجمين ويراه أنه معجزة حقيقية. خلي بالك الأخ أبو عمار الأثري في البحث بتاعه نقد أسطورة الترجمة السبعينية جايب كلام مسيحيين محققين بيقولوا: يا جماعة الكلام ده مجرد أسطورة. أسطورة يعني إيه؟ يعني خرافة، شيء قاموا بتضخيمه وهو ليس حقيقيا في الواقع. ده ما حصلش. الآباء أمنوا إن لا ده حصل. والله العظيم ده هدم للدين المسيحي. إذا كان المسيحيين من بدايتهم بيقولوا أنا لا أثق في شيوخ اليهود اللي بيرفضوا الترجمة السبعينية أصل هم حرفوا، وبعدين طب أنت على أي أساس بتأكد على مصداقية الترجمة السبعينية؟ خرافة وأسطورة. أصل الموضوع رسالة أرستياس والكلام اللي احنا ناقشناه باستفاضة. تيجي أنت تقول لأ دي مش أسطورة، دي معجزة حقيقية، وبنبني على الكلام ده إيمان الكنيسة. لا الموضوع كبير. قال لك هذا الاتفاق الإعجازي هو دلالة واضحة على التدخل الإلهي بالوحي بالروح القدس. قال لك في كتابه ضد الهرطقات حكى القصة بتاعت بطليموس. مش عايز أقراها دلوقتي، هعرض الوثائق واللي عاوز يقراها كاملة يقراها، لكن هو بيتكلم إنه دي معجزة ووحي ونعمة من الله والكلام ده كله. هنا بيقول إيه؟ لذلك بعد ما حكى الأسطورة اللي هو بيؤمن بيها على إنها حقيقة، لذلك فإيماننا راسخ غير مزيف، وهو الحق وحده، وله أسانيده من هذه الكتب المقدسة بالطريقة التي ذكرتها قبلا، ومن كرازة الكنيسة بلا انقطاع. يعني هو بيبني إيمان الكنيسة على الكتب المقدسة اللي هي الترجمة السبعينية اللي اتعملت بمعجزة. شوف الموضوع واصل عنده لغاية فين. نفس الكلام القديس كليمندس الإسكندري اللي عاش من 153 ل 217 ميلادية. في كتابه المتفرقات الكتاب الأول بيحكي برضو قصة الترجمة السبعينية وفي عهد بطليموس، وبيؤمن بنفس الأسطورة. وبعد أن ترجم كل منهم منفردا كتابا نبويا قورنت جميع الترجمات، وقال لك فليس غريبا على وحي الله أن ينتج أيضا ترجمة ويجعلها كما لو كانت نبوة باليونانية. العلامة أوريجانوس هنا بيشهد على التحريف وبيتهم اليهود بالتحريف، وعرضنا كلام أوريجانوس قبل كده. أوريجانوس عاش من 185 ل 254 ميلادية. أرسل إليه يوليوس أفريكانوس أحد الآباء المعاصرين له، بيلوم عليه إنه بيستشهد بالترجمة السبعينية اليونانية. واخد بالك؟ معلش ثانية واحدة نشوف، عايز أتأكد مين هو يوليوس أفريكانوس. سيكستوس يوليوس أفريكانوس مؤرخ مسيحي من مواليد القرن الثاني وتوفي في حوالي 250 ميلادية. يعرف بأنه أول مؤرخ أنتج التسلسل الزمني العالمي. هنا من على موقع الأنبتكلا شخصيات من التاريخ المسيحي: يوليوس أفريقيانوس أو جوليوس أفريكانوس أو يوليوس أفريكانوس أيا كان، من 160 ل 240. جوليوس سكستوس أفريكانوس كاتب مسيحي عاش في الفترة من 160 إلى 240، له دور الحي في حركة التاريخ المسيحي. يرى بعض الدارسين إنه ولد في ليبيا ومش عارف مين. هنا بيقول لك استمع إلى هيرقلاس في الإسكندرية وصار من أصدقاء العلامة أوريجانوس وقام في عمواس كذا ولم يكن كذا. هنا قال لك برضو له رسالة إلى أوريجانوس يسأله فيها عن قصة سوسنة، ورسالة إلى كذا. هي دي الرسالة اللي يوليوس أفريكانوس أرسلها لأوريجانوس. أوريجانوس هنا بيرد عليه، فدي مراسلة ما بين 2 مسيحيين. يوليوس أفريكانوس ماله بقى؟ وهو أحد الذين درسوا في مدرسة الإسكندرية، ينتقد في شرحه لنبوة دانيال لأنه استعمل قصة سوسنة العفيفة وعلق على تسبيحة الفتية الثلاثة. قال لك الكلام ده احنا مش بنلاقيه في النص العبري، انت يا أوريجانوس جبت الكلام ده منين؟ ولاحظ هنا التشتت المسيحي. هو احنا المفروض ناخد من الترجمة السبعينية استغرابه انه انت جبت الكلام ده منين؟ الكلام ده احنا مش بنلاقيه في النص العبري. قال له ايه بقى؟ طبعا احنا عرضنا الكلام ده قبل كده بس هو مهم. ان تاريخ سوسنة التي في سفر دانيال المستعمل الآن في كل كنائس المسيح في ترجمته اليونانية لا وجود له في العبرية،
وكذلك قصة البعل والتنين. فهل نستبعد هذه الترجمة المستعملة في كنائسنا ونوصي الإخوة أن يطرحوا الكتب المقدسة المنتشرة بينهم ونتملق اليهود متوسلين إليهم أن يعطونا ما عندهم من نصوص أصيلة خالية من التزييف؟ هو طبعا بيتريق. أوريجانوس قصده إيه؟ الترجمة السبعينية دي منتشرة جدا في الكنائس المسيحية وبنستعملها. هي ترجمة يونانية فيها حاجات ليس لها وجود في النص العبري. الفكرة دي بالنسبة لك معناها ان النص العبري هو اللي صح والترجمة السبعينية غلط؟ فنرمي بقى الكتب المقدسة اللي عندنا في الكنيسة. شوف علاقة بناء المسيحية على الترجمة السبعينية. هو بيستنكر، بيقول له انت ازاي تقول الكلام ده؟ كنايس المسيح مبنية على الترجمة السبعينية اليونانية. نرمي بقى كل الكتب المقدسة دي علشان نتملق لليهود ونقول لهم والنبي هاتوا لنا الكتاب المقدس من عندكم اللي مش محرف. هو يقصد ايه؟ يقصد يا اما الترجمة السبعينية اللي معانا محرفة واللي مع اليهود هي اللي صح، يا اما اللي معانا هي اللي صح واللي مع اليهود هي اللي محرفة. وبعدين هو هيرجح ايه؟ اللي مع اليهود هي المحرفة. هنا بيقول لك هل نفترض أن العناية الإلهية المكروز بها في الكتب المقدسة لمنفعة كنائس المسيح لم تعر اهتماما بالذين مات المسيح لأجلهم واشتراهم بدمه؟ يعني هو هنا عاوز يقول لك احنا بنستعمل الترجمة السبعينية من قديم الأزل، من بداية التاريخ المسيحي. عاوز تقول ان احنا من زمان على ضلال عشان بنستخدم الترجمة السبعينية اللي فيها حاجات مش موجودة في النص العبري. عايزنا نروح نتملق لليهود نقول لهم هاتوا لنا الكتب اللي مش محرفة؟ وشوف هو بيقول ايه؟ نتملق اليهود متوسلين اليهم ان يعطونا ما عندهم من نصوص اصيلة خالية من التزييف. لا يا اخويا، اللي معانا هي الاصيلة الخالية من التزييف. هو يقصد كده. وبعدين في الاخر بيقول لك ايه؟ لا اقول هذا لامنع الباحثين في الاسفار اليهودية ومقارنتها مع ما لدينا من نصوص وقراءات مختلفة، فهذا ما فعلته بكل طاقتي لأحصل على المعنى الموجود في كل النصوص والقراءات المختلفة. أنا عارف إن في خلاف ما بين النص العبري والترجمة السبعينية اليونانية وأكيلا وسيماخوس وثيودوتيون، وعملت الهكسابيلا وقارنت ما بين كل دول علشان أحاول أطلع بالمعنى الموجود في كل النصوص والقراءات المختلفة، معتنيا بالسبعينية حتى لا أسلم في أيدي الكنائس التي تحت السماء أي شيء مزيف، ولا أعطي فرصة للمقاومين أن يتهموا جماعتنا. قال لك بص، أنا دارس كويس قوي اللي أنا بقوله وقارنت ما بينهم كلهم، عشان في الآخر كأنه عاوز يقول كده لما أتبنى الترجمة السبعينية يبقى أنا سلمت الكنائس النسخة اللي مش مزيفة. قال لك في الفقرة رقم 9 يعلل أوريجانوس سبب حذف اليهود لقصة سوسنة العفيفة رغبة في إخفاء كل ما يمس رؤسائهم وشيوخهم من إساءة كما ذكر في قصة سوسنة. وبعدين بيقول لك ويقدم أوريجانوس أمثلة من الإنجيل لتأكيد ما يقوله، حيث يخاطب السيد المسيح الكتبة والفريسيين قائلا موضوع الأنبياء اللي ماتوا. وبعدين بيقول لك ومع ذلك أوريجانوس بيقول ومع ذلك لم تذكر في العهد القديم الكلام اللي قاله المسيح ده، ثم يتساءل أين جاء في الأسفار المقدسة شيء عن الأنبياء الذين قتلهم اليهود. وقال لك برضو موضوع الأنبياء الذين نشروا بالمناشير، لأنه معروف في التقليد اليهودي خارجا عن الأسفار العبرية أن إشعياء النبي فقط هو الذي نشر بالمنشار. فهو بيقول لك في حاجات كتير ندور عليها في الكتاب المقدس مش موجودة. وهو قال إن ده معناه إيه؟ إن اليهود حذفوا أخفوا ما يمس رؤسائهم وشيوخهم، وده موافق للنص القرآني الكريم تجعلونها قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا. اليهود كانوا بيخفوا. جايب هنا بعد كده القديس كيرلس الأورشليمي 313 ل 386 قال لك انه بيدافع طبعا الترجمة السبعينية وبيقول لك هي ليست نتاج مهارة او ابداع، بل ترجمة الكتب المقدسة التي املاها الروح القدس. القديس أبيفانيوس من 310 ل 403 نفس الكلام، بيحكي المعجزة بتاعت عمل الترجمة السبعينية. وهنا خلي بالك بيحكي ان رواية إبيفانيوس للقصة يعني هي بقى النسخة التوب
في آخر مراحل تطورها. يعني هو كأنه بيعترف ضمنيا إن القصة دي عمالة تتطور مع الوقت عند الآباء، وصلت عند أبيفانيوس لآخر أعلى نخع بقى في الموضوع. قال لك اتخذ الملك مكانه على عرش مرتفع، وجلس 36 قارئا على الأرض، وفي أيديهم 36 نسخة من كل سفر ونسخة من الكتب العبرية. وبدأ القارئ في القراءة بينما يتابعه الآخرون، فلم يوجد أي اختلاف بينها، وبمعجزة فائقة من الله ظهر أن هذا العمل كان عطية من الروح القدس الذي أعطى هؤلاء أن يكونوا باتفاق واحد في الترجمة، فإذا زاد أحدهم كلمة أضافها الجميع برأي واحد، وحيثما حذفت كلمة كانت هكذا لدى الآخرين. هو إيه اللي أضافه وحذف؟ وما حذفوه كان عديم الفائدة، وما أضافوه كان تحت الضرورة. ده مقارنة بالنص العبري تقصد؟ ما هو قال لك ونسخة من الكتب العبرية. هنا بيقول اعرفوا إذن أنهم حينما كانوا يتفقون على إضافة كلمة ما كان هذا من أجل منفعة وتعليم الأمميين الذين سيقتادون يوما إلى الإيمان بالله. هو هنا كأنه بيقول أي اختلاف بنلاقيه في الترجمة السبعينية الوحي هو المسؤول لمصلحة ومنفعة وتعليم الأمميين اللي هم اللي هيدخلوا الإيمان المسيحي لكن مش من خلفية يهودية، من خلفية وثنية. القديس يوحنا ذهبي الفم من 347 ل 407 ميلادية بيتهم أيضا اليهود العبرانيين وبيدافع عن الترجمة السبعينية. قال لك فهؤلاء الأخيرون كملوا ترجمتهم بعد مجيء المسيح واستمروا يهودا، لذلك يجوز الشك فيما ترجموه بسبب ما يضمرونه من عداوة للمسيحيين، فربما يكونون قد شوشوا على النبوات عن تعمد. يوحنا ذهبي الفم بيتكلم عن ايه؟ هو غالبا بيتكلم عن الترجمة السبعينية اليونانية في مقابل ترجمات اليهود التانية اللي اتعملت بعد بعثة المسيح. فهو بيقول لك هؤلاء الأخيرون كملوا ترجمتهم بعد مجيء المسيح واستمروا يهودا. قال لا، هم ما بقوش مسيحيين ليه؟ ليه ما قدروش؟ شوف الكلام كأن ده المعنى. ليه ما قدروش يشوفوا في نصوص العهد القديم اللي احنا شايفينه في نصوص العهد القديم من نبوات عن يسوع المسيح؟ إذا كانوا ترجموا الأسفار واستمروا يهودا كان المفروض يتنصروا، بس ما تنصروش. لذلك يجوز الشك فيما ترجموه، أصلهم فضلوا يهود بسبب ما يضمرونه من عداوة للمسيحيين، فربما يكونون قد شوشوا على النبوات عن تعمد. أما 70 شيخ حبايبي، 70 شيخ دول ترجموا قبل المسيح، فلا سبيل إذن للارتياب. وخلي بالك هنا كأنه بيتعامل مع الموضوع بشكل عقلاني بغض النظر عن أسطورة الترجمة السبعينية. يا جماعة احنا لو هنشك في ترجمة نشك في الترجمات اللي اتعملت بعد المسيح مش قبله. اللي بعد المسيح دول فضلوا يهود يبقوا بيكرهوا المسيحيين، فعادي جدا ممكن يكونوا شوشوا على النبوات عن تعمد. شوشوا يعني حرفوه، يعني ما ترجموهوش بالشكل اللي يوضح النبوة. ده المعنى. أما 70 شيخ فعملوا الكلام ده قبل مجيء المسيح بمئات السنين، فلا سبيل إذن للارتياب فيهم كعمل بشري بحت. هيحرفوا ازاي والمسيح لسه ما جاش؟ هو يقصد كده يعني. طب الاختلافات اللي ما بينها وما بين النص العبري ما علينا. هنا برضو بيقول لك ايه؟ او بالنسبة لاتفاقهم، فيها اشارة ضمنية للأسطورة. بعد كده القديس أوغسطينوس من 354 ل 430 ميلادية هنا كاتب لك ايه؟ اكثر الاباء اللاتين الذين اعلنوا التمسك بالتقليد الكنسي في مواجهة القديس جيروم اللي هو إيرانيموس عندما بدأ ترجمته اللاتينية للعهد القديم اللي هي ترجمة الفولجاتا من العبرية وليس من الترجمة السبعينية. قال لك لا، دي مهزلة ومسخرة. كأنك عايز تقول زي ما أوريجانوس قال ليوليوس أفريكانوس الترجمة السبعينية اليونانية المنتشرة في كنائس المسيح دي غلط، ونروح بقى نتملق لليهود. انت يا جيروم رايح، هو
اتقال ان جيروم سافر بالفعل فلسطين واطلع على الاسفار ومش عارف مين وترجم منها. انت يا جيروم رايح تتملق لليهود وسايب الترجمة السبعينية اللي الكنيسة بنت إيمانها عليها من زمان. قال لك في عام 395 ميلادية في رسالة كذا يشير إلى ترجمة القديس جيروم إلى اللاتينية من العبرية وليس من السبعينية، ويظهر القديس أغسطينوس اندهاشه أنه ليس من الممكن أن يوجد أي شيء في النص العبري ولم يلاحظه أو يفهمه مترجمه السبعينية. يعني انت ايه لازمة ان انت بترجع للعبري؟ انت كأنك بتشكك في مصداقية اليوناني. ايه اللي موجود في العبري مش موجود في اليوناني، وازاي تسيب اليوناني اصلا وترجع للعبري؟ هنا أغسطينوس بيقول لا يجب ان يحاول اي شخص ان يثبت ان النص العبري يحتوي على شيء غير موجود بالترجمة اليونانية. هو يقصد ايه؟ ما الحاجة الى الرجوع للنص العبري؟ ايه اللي موجود في العبري مش موجود في اليوناني؟ لان هذه الترجمة قال لك اليونانية تمت بقصد إلهي محدد، واليهود قد حاولوا أن يخفوه عن الأمم الأخرى خوفا على مكانتهم الدينية أو حسدا. فكرة إن اليهود دول ولاد كلب، يحرفوا يخفوا يشوهوا. فأنت إزاي تروح تاخد من اليهود؟ إزاي تروح تاخد من اليهود؟ برضو نفس الكلام عند مراجعة كل الترجمات اللاتينية لابد من الرجوع إلى الترجمات اليونانية، والتي بينها السبعينية للعهد القديم، والتي تتمتع بسلطان لا مثيل له. وعند الكنائس الأكثر تقدما في العلم، هو يقصد إيه؟ عند إخواننا في الشرق، إحنا في الغرب متخلفين. تخيل، هو ده كان التاريخ المسيحي، إن كنائس الشرق أكثر تقدما في العلم. قال لك بقى عند الأكثر تقدما في العلم اللي هم في النهاية قبلوا الأسطورة. الترجمة السبعينية ترجمت بمعونة الروح القدس. قال لك فأسفار الأمة اليهودية المرفوضة سواء بسبب شكهم الديني أو سوء نيتهم قد انتقلت إلى شعوب أخرى بواسطة الملك بطليموس وعمل الروح القدس والكلام ده كله. فهنا بيقول إذن كما كنت أقول إن النص اللاتيني للعهد القديم في حالة الضرورة ينبغي أن يصحح بحسب اليوناني الموثوق به. ترجعش للعبري لو سمحت، العبري بتاع اليهود الوحشين. احنا كتابنا المقدس اليوناني، الكنائس الأكثر تقدما والأكثر علما، الأكثر تقدما في العلم، بتقول إنها موحى بها من الله. في كتابه مدينة الله بيتكلم برضو على ازاي الترجمة السبعينية اتعملت. هنا برضو بيأيد الأسطورة وبيقول لك إن الأسفار دي تحظى سلطة الكتب المقدسة لا باعتبارها عملا بشريا بل باعتبارها عملا إلهيا. هنا بيتكلم عن الترجمة السبعينية وبيقول وإن يكن هنالك مفسرون آخرون قد نقلوا من العبرية إلى اليونانية الأقوال المقدسة أمثال أكيلا وسيماخوس وثيودوتيون، وصاحب عمل مماثل لم يعرف اسمه سمى عمل الترجمة الخامسة، فإن الكنيسة قد تسلمت الترجمة السبعينية كما لو أنها وحيدة ويستعملها المسيحيون اليونانيون ويجهلون في معظمهم وجود ترجمات أخرى. يعني احنا ما بنستعملش غير الترجمة السبعينية حتى لو في ترجمات تانية. قال لك هنا والنسخة السبعينية معي ترجمت إلى اللاتينية وتبنتها الكنائس اللاتينية، غير أن كاهنا ما التقى في أيامنا العالم جيروم الذي كان يتقن اللغات الثلاث يوناني وعبري ولاتيني، فترجم الأسفار المقدسة من العبرية إلى اللاتينية ولم يستعن باليونانية. إيه ده؟ جيروم لما يترجم الأسفار للاتينية رجع للعبري مش اليوناني؟ إنه لعمل متقن، وقد اعتبروا اليهود عملا أمينا، ويزعمون أن الترجمة السبعينية قد وقعت في خطأ عدة مرات. هو هنا يعني كأنه تريقة ولا إيه؟ ما تفهمش إن اليهود بيمدحوا في ترجمة جيروم وبيذموا في الترجمة السبعينية. هنا بيردوا بيقول يعني يبقى أن كنائس المسيح لم تجد سلطة أفضل من سلطة أولئك الناس الذين اختارهم الحبر العذر. وبيحكي بقى عن الإيه؟ الأسطورة، اللي هو فيما معناه اللي انت بتعمله ده يا جيروم بيهدم الإيمان المسيحي. سايب اليوناني ورايح لليهود تاخد من العبري، واليهود يمدحوا ترجمتك لأنها من العبري، واليهود بيطعنوا في النص اليوناني الترجمة السبعينية اليونانية، وانت قابل الكلام ده؟ كنايس المسيح قايمة على الترجمة السبعينية.
ازاي تعمل كده؟ هنا بيقول بعضهم فكر بضرورة إعادة النظر في النص العبري الأساسي مع أنهم لم يتجرؤوا على أن يقتطعوا ما زاد في الترجمة السبعينية عن النص العبري، بل أضافوا إليها ما كان ينقصها، مع الإشارة إلى كل آية تضاف بعلامات تسمى نجمات. هو كأنه بيشير إلى عمل أوريجانوس أو غيره. إعادة النظر في النص العبري مش اليوناني، واللي مش موجود في العبري تاخده من اليوناني تحطه على العبري، مش العكس. هو ده قصده. انت ما تقولش ان العبري مصداقيته وموثوقيته اعلى من اليوناني، لا بالعكس. حاجة بتلاقيها في اليوناني مش بتلاقيها في العبري تاخده من اليوناني تحطه في العبري، مش تحذفه من اليوناني. هنا برضو له كلام قالك عن طريق المقارنة بين النصين اللي هو اليوناني والعبري، وعليه إن بحثنا كما يجب في الكتب المقدسة فقط عما طاب للروح القدس أن يقولوا بواسطة الناس وعن كل ما جاء في النص العبري الأصلي دون أن يكون في السبعينية، فإن الروح الإلهي أراد أن يقولوا بواسطة القدماء ولا على لسان الأنبياء الآخرين. يعني هو كأنه عاوز يقول لك إن العهد القديم العبري ده قديم وربنا غير كتاب. أنا هكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو. مهم جدا أي حد بيدرس الترجمة السبعينية اليونانية، أي حد بيدرس العهد القديم يرجع لهذه المقدمة عن الترجمة السبعينية اليونانية اللي موجودة في هذا الكتاب. والجزء اللي احنا قريناه ده عن شهادات آباء الكنيسة عن الترجمة السبعينية، رغم انه ما جابش كل الآباء، لكنها مهمة جدا في بيان الصراع ما بين اليهود والمسيحيين حول النص العبري أو نص الترجمة السبعينية، وفكرة أسطورة الترجمة السبعينية اليونانية. لو حاز هذا الفيديو على إعجابك فلا تنسى أن تضغط على زر إعجبني، ولا تنسى أن تقوم بمشاركة الفيديو مع أصدقائك المهتمين بهذا الموضوع. ولو كنت قادرا على دعم ورعاية محتوى القناة، لو أنت شايف أن هذا المحتوى يستحق الدعم والرعاية، فقوم بزيارة صفحتنا على باتريون أو بيبال، أو حتى قم بالانتساب للقناة. ستجد اللينكات كلها تحت في وصف الفيديو. إلى أن نلتقي في فيديو آخر قريبا جدا بإذن الله عز وجل. لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.